أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي ونسلم على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد قرار الغلق والحجب الذي صدر في حق قناة الرادار الإخبارية، والذي نعتبره قرارا جائرا، قمنا بعون الله ببعث قناتنا الجديدة اللي هي الرادار الجزائري، والتي رابطها كالآتي: أروباز رادار تيريدوسيس الجيريان. فالرجاء من مشاهدينا الكرام ألا يتركونا نبدأ وحدنا، والمطلوب من جميع الأوفياء أن ينضموا إلينا ويكونوا جزءا من العودة الأقوى. في أمسية نهار اليوم في جعبتنا مجموعة من الأخبار نستهلها بالحديث عن البرقية التي تسلمها رئيس الجمهورية سي عبد المجيد تبون من طرف إيمانويل ماكرون. في موضوعنا الثاني نتكلم عن الكلمة التي ألقاها الفريق أو السعيد شنقريحة، والموجهة إلى الوزير المنتدب لدى وزارة الجيوش الفرنسية وقدماء المحاربين. في هذا الخبر أيها الأحبة الإعلامية الجزائرية، حتى حزام تمسح الأرض بالوزير السابق عز الدين بكروح، الذي تجرأ على الزعيم الراحل هواري بومدين وقال أنه ما يسواش بصلة. أما في الموضوع الذي يليه، وفي حوار متلفز، عبد من عبيد مهلكة مراكش يتعدى كل الحدود ويقول بأن جيش الكيان الذي شارك في المناورات الأخيرة جاء ليعلمنا كيفية تدمير منشآت الغاز والبترول والثكنات في الجزائر. بداية، وكما جرت العادة أيها الأحبة، تطلب منكم قناتكم الرادار الجزائري المشاركة، الاشتراك بقوة، الضغط على زر الإعجاب وتفعيل الجرس، وذلك فضلا منكم وليس أمرا من القناة. في مستهل عرضنا الإخباري أيها الأحبة، وكما كنا سلفنا الذكر، الرئيس الجزائري يتلقى رسالة من نظيره الفرنسي إيمانويل ماكرون سلمتها له الوزير المنتدب لدى وزارة الجيوش الفرنسية وقدام المحاربين أليس روفو، على هامش مشاركتها في فعاليات الذكرى المخلدة لمجازر 8 من ماي 1945. شاهدوا معنا. فرنسا اليوم تدرك جيدا أن الجزائر لم تعد تلك الدولة التي تمارس عليها الضغوط أو تفرض عليها الإملاءات، بل أصبحت قوة إقليمية وازنة تمتلك قرارها السيادي وثقلها الدبلوماسي والاقتصادي، ولهذا تسعى باريس بكل الطرق إلى إعادة ترميم العلاقات الثنائية التي شهدت توترا غير مسبوق في السنوات الأخيرة. الرسالة التي حملتها الوزيرة الفرنسية إلى الرئيس عبد المجيد تبون على هامش إحياء ذكرى مجازر 8 ماي 1945 تحمل في طياتها اعترافا ضمنيا بأن الجزائر تبقى شريكا لا يمكن تجاوزه في المنطقة، خاصة في ظل التحولات الدولية والأزمات التي تعيشها أوروبا والساحل الإفريقي. فرنسا تحاول اليوم فتح صفحة جديدة مع الجزائر بعدما أدركت أن سياسة التعالي والضغوط لم تعد تجدي نفعا، وأن المصالح الفرنسية في شمال إفريقيا وإفريقيا تمر حتما عبر بوابة الجزائر القوية والثابتة على مواقفها. في موضوعنا الثاني مشاهدينا الكرام، الوزير المنتدب لدى وزير الدفاع الوطني رئيس أركان الجيش الوطني الشعبي السيد السعيد شنقريحة يوجه كلمة للوزير المنتدب للجيوش الفرنسية وقدماء المحاربين أليس روفو. قال فيها، شاهدوا معنا واش قال السعيد شنقريحة. في المستهل أن أرحب بكم بالجزائر وبالوفد المرافق لكم بمناسبة هذه الزيارة التي تأتي تزامنا مع إحياء الجزائر اليوم الوطني للذاكرة المخلد لمجازر 8 ماي 1945، التي كانت محطة فارقة في تاريخ الجزائر الأزلي وفي مسار نضالها من أجل الحرية والانعتاق، حيث كان من حق الشعب الجزائري الذي شارك وضحى في الحرب العالمية الثانية أن يطالب بدولة مستقلة سيدة في قراراتها ومزدهرة بثرواتها. في هذا السياق يتعين على البلدين العمل معا لتجاوز مخالفات هذا الماضي
الاستعماري الأليم. كلمة السعيد شنقري هالفريق أول حملت رسائل عميقة تجمع بين التمسك بالذاكرة الوطنية والانفتاح على مستقبل قائم على الاحترام المتبادل، فتأكيده على أن مجازر 8 مايو 1945 كانت محطة فارقة في تاريخ الجزائر يعكس تمسك الدولة الجزائرية بواجب حفظ الذاكرة وعدم التفريط في تضحية الشهداء. وفي المقابل فإن دعوته إلى العمل المشترك لتجاوز مخلفات الماضي دون نسيانه تكشف عن رؤية متوازنة تقوم على المصالحة مع التاريخ لا طمسه، وبناء علاقات مستقبلية مع فرنسا على أساس الندية والاعتراف المتبادل بالحقائق التاريخية بعيدا عن منطق الهيمنة أو التنكر للجرائم الاستعمارية المقترفة في حق الشعب الجزائري. في هذا الموضوع وفي هذا الفيديو خوتي الإعلامية الجزائرية حدة حزام ترد ردا قاسيا على الوزير السابق نور الدين بكروح الذي تجرأ على الزعيم الراحل هواري بومدين والذي قال عنه بأنه لا يساوي بصل، ثم خرج في فيديو آخر يعتذر بعد ذلك لعائلة الرئيس الراحل الذي هو ملك ورمز لكل الجزائريين وليس لعائلته وحدها. شوفوا معنا وش قالت الإعلامية الجزائرية السيدة حدة حزام. السلام عليكم. اليوم حبيت نرد على بكروح على تطاوله على الرئيس الراحل هواري بومدين رحمه الله. بكروح قال على بومدين انه انسان جاهل وما يسواش بصله. انا نقول لك يا بكروح انت ما تسواش لفته، لان بومدين عمل باللي يعرف في زمانه، هو بنى دوله وبنى مصانع وبنى مدارس وبنى الجامعه اللي قريتي فيها من انجاز بومدين، من الرؤية تاع بومدين للمستقبل التي كان سابقة لأوانها. أما أنت واش درت في الوزارة اللي حكمتها؟ ما عرفت ما تصير وزارة وذوك تطاول على الرجال لأنه ما كانش هنا وما كانش اللي يدافع عليه. في هذا الرد القوي والحاد اللي خرجت به الإعلامية الجزائرية حتى حزام لتدافع عن رمز من رموز الجزائر الخالدة الرئيس الراحل هواري بومدين بعدما أثارت تصريحات الوزير السابق نور الدين بكروح موجة غضب واسعة لدى الجزائريين عقب تهجمه على شخصية يعتبرها الشعب الجزائري أحد أبرز صناع هيبة الدولة الجزائرية الحديثة. وأكدت حدة حزام أن هواري بومدين ليس ملكا لعائلته فقط حتى يعتذر لها فحسب، بل هو رمز وطني وتاريخ كامل محفور في ذاكرة الجزائريين ارتبط اسمه بالسيادة الوطنية والكرامة وبناء مؤسسات الدولة والدفاع عن قضايا التحرر في العالم. كما اعتبر كثيرون أن تراجع بكروح وتقديمه الاعتذار جاء بعد موجة الرفض الشعبي الواسعة التي أكدت أن رموز الجزائر التاريخية تبقى خطا أحمر لدى أبناء الوطن مهما اختلفت الآراء والتوجهات. في هذا الخبر وفي هذا الفيديو في حصة تلفزيونية سئل مواطن مراكشي عبد من عبيد المهلكة عن التطبيع وعن خلفية مشاركة وحدات من جيش الكيان الأزرق في مناورات الأسد الإفريقي تحت إشراف الولايات المتحدة، فأجاب بكل جرأة لقد كان هدف هذه المشاركة لتعليمنا كيفية تدمير المنشآت البترولية والغازية وكذا الثكنات الجزائرية، فهل يعقل هذا الأمر وهل وصلت الوقائع برعاية المهلكة للإدلاء بمثل هكذا تصريحات؟ شاهدوا معنا وش قال هذا العبد من عبيد المهلكة المراكشية. يوسف من المغرب. وعليكم أخي صباح. ركزونا على هذا اللواء المجرم الذي ولغ في دماء إخوانكم منذ 48 إلى الآن، هو الآن مستقبلينه في المغرب يشارك في المناورات. ركز على هذه النقطة، ما تخلي لي أي نقطة ثانية. تفضل يوسف. يا أخي هذا اللواء الذي جاء من إسرائيل فقط ليعلمنا بعد الأسلحة التي تدمر البترول والغاز والتكنات إن شاء الله في الجزائر فقط. نحن عندهم أسلحة جد متطورة ونريد أن نعرف كيف بدقيقة ندمر البترول والغاز الجزائري وجميع التكنات الجزائرية إن شاء الله لننتهي من هؤلاء الذين يريدون. يعني بالله عليك كلمة إن شاء الله يعني تعبر على الإيمان اللي يقطر ما شاء الله عليه، يعني يقطره الإيمان اللي عندك إن شاء الله. والله عيب تقولها كلمة إن شاء الله، لأنه أمثالك دعاة فتنة.
يعني أنت الآن تتحدث. رد هذا المذيع كان مزلزلا ووضعه في مكانه الذي يستحقه. أي خطاب يتحدث عن تدمير منشآت أو استهداف دولة وشعب الجزائر لا يعكس إلا عقلية التوتر والتحريض، ولا يمكن اعتباره موقفا يمثل دولة بأكملها. الجزائر دولة ذات سيادة وجيشها معروف بعقيدته الدفاعية الصارمة، ولا ترهبها تصريحات انفعالية تصدر من هنا أو هناك على منصات إعلامية. والرد الحقيقي لا يكون بالصراخ ولا بالتهديدات، بل بالثبات والقوة وبناء الدولة وتعزيز الاقتصاد وحماية الأمن الوطني. أما الحديث عن استهداف الجزائر ومنشآتها الحيوية فهو كلام خطير ومرفوض، لأنه لا يخدم استقرار المنطقة المغاربية ولا مصالح الشعوب التي تتطلع للتنمية لا للصراعات. بهذا الخبر أحبتنا نكون قد أتينا إلى نهاية بثنا لأمسية نهار اليوم، والذي نأمل ونرجو أنه نال رضاكم وإعجابكم. دمتم في رعاية المولى عز وجل، أوفياء لقناة الرادار الجزائري الجديدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.